السلام عليكم. اللي ما اشترك يا شباب يشترك، تراني بديت اكثر هالكلمة، اللي ما اشترك يشترك. اليوم قدمنا للطيور، طبعا غيرنا الموية، كل ابوها حطينا لها موية نظيفة، لازم اهم شيء عندي الموية. اهم شيء الموية عندي. بعدين هذه الموية حطيناها نظيفة. قدمنا لهم اعشاب، كل الطيور قدمنا لهم اعشاب. يلا زيبرات، كل ابوهم اعشاب. الاعشاب هل هي صحية ولا غير صحية للطيور؟ الطيور بشكل عام، حتى الببغاوات والباجي والكروان والزيبرة، في الطبيعة أو في البرية أو في الغابات، تسمي لا يعرفون شيء اسمه حب مشكل ولا حب بلجيكي ولا حب فرنسي ولا شيء. ما يعرفون إلا النباتات، المحاصيل الزراعية. يعني صح إن عندهم تنوع كثير في المحاصيل، ولكن المحاصيل اللي عندهم ما تعدى 4 أشهر. يعني ما في دولة من الدول يكون عندها محصول سنة كاملة. المحصول دائما في الدول يكون 4 أشهر حدود تقريبا، واحيانا ما يطلع انتاج. هذا هو شكل عنده نقص املاح او معادن. بدأ ياكل من عظم الحبار. طبعا في ال4 أشهر هذه يعتمدون اعتماد كلي على الخضروات والفواكه وما شابه، ولكن بعدها يمكن تطلع بعض النباتات وبعض الاشكال. ولكن الطيور هذه طبعا الباجي ذولي قليلة الهجرة، واذا هاجرت ما تبعد، كله يعني هنا في نفس استراليا، شمال جنوب غرب بس. ولكن هم يعتمدون على الاعشاب بشكل عام، لان الاعشاب متوفرة تقريبا طول السنة. طبعا قد تنقص بعض الايام في الصقيع والثلج وهذه، ولكن يعوضون حتى الحشرات تنتقض وكل شيء، بس انهم قد انهم يلجؤون الى البيوت، ياكلون اللي يكبونه من البيوت وكذا. يعني باختصار العبارة كلها انهم ما ياكلون ذا الحبوب وما الحبوب اللي احنا نجيب لهم، يعني ان هذا صحي لهم الاعشاب. يعني الاعشاب صحية لهم ومفيدة. انا عندي جوز كروان، اخذته من واحد يقول عمره 2 أو 3، وقعد عندي يمكن 2. كل مرة يبيض والبيضة يطلع غير مخصب، كل مرة. المرة الأخيرة هذه ما طلع مخصب إلا واحدة. قد أنها تكون من أسباب الأعشاب والأعلاف هذه، لأني مرة أحط ذرة خضراء، ومرة شعير، ومرة قمح، ومرة يعني حلبة أزرع. كل مرة أزرع لي صنف. يمكن يكون لها علاقة في الموضوع أو ما ليس علاقة، ولكن أن النباتات فيها عناصر غذائية أفضل من الحبوب، ما تشحم الطيور وتساعدهم. أنا أكره مالي صوت الفراخ إذا جيت تسجل ولا شيء قاموا يصايحون زي كذا، مزعج. هذولي مر لاهين يلفون بيوت، انا كابلهم ذا الخيوط عشان يلفون البيوت، هم قاعدين يجمعون. طبعا هذا اكل حق دجاج اللي على اليسار. وهنا الكناري نفس الشيء. واذا قضى العيش عندك مثلا، يعني خلص عندك العيش ولا شيء، ممكن انك تدق لهم يعني خبز او شيء، او تعطيهم خضار، او او رز مطبوخ، يعني الين متى ما تجيب الاكل. يعني هذه طبعا المقطع هذا كله بس دردشه، يعني ما في موضوع معين. هذه فراخه، والكناري ما شاء الله يلف بيته.
شوف الخيوط، انا كاب الخيوط اليوم. طبعا بيت ارتفاعه 3 متر فوق. طبعا انا ما اقدر اشوف في وسط البيت لان ارتفاعه 3 متر. بندور اللقطات الحلوة. طبعا هذه أنثى وذكر كبار في العمر. هذا كناري الكريست ياكل شو اسمه من عظم الحبار. هذول الشباب داقين في العشب. هذا كوكو بعد ياكل في العشب. وهذه الفراخة بعد تاكل في العشب. هذا فرخ زيبرا، ناظر منقاره اسود، مو اللي قدامنا اللي على اليسار اللي التفت الحين. هذا هو شباب اللي منقاره اسود. خلينا اتبع بالكاميرا. هذا هو اللي مباشر قدامنا، اللي على الاخضر اللي فوق البلبل. شوف منقاره الاسود، هذا فرخ وما بعد طلعت له البرتقاليات ولا الدمعة ولا شيء.